والآن نتعرف على هذا الوصف الخطير الذي لو استشعرنا معناه بالقلب أو بالعقل لأقلعت المتبرجة عن التبرج في الحال. يا لؤلؤا قد صان عفتها القمار، بين السفور وبينك حجب الفقر. يا لؤلؤا زاد العفاف بريقها وهدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة خطيرة، وصف خطير يقشعر منه الأبدان، قاله الصادق الذي لا ينطق عن الهوى في وصف المتبرجات، قل من يتكلمون عنه في هذه الأيام. قبل أن نتعرف على هذا الوصف الخطير نتعرف على أشكال التبرج التي تندرج في هذه الأيام تحت مسمى الحجاب، لأحدد ما إذا كنت من المتبرجات أم لا. الشكل الأول الذي يظهر علينا في هذه الأيام غطاء الشعر مع إظهار جزء من الرقبة أو منطقة الصدر، وهي ما تسمى منطقة الجيب. هذا من التبرج لأنه خالف أمر الله. قال الله تعالى: وليضربن بخمورهن على جيوبهن. الجيب هو كل شق في الثوب كشف عما تحته. الشكل الثاني هو غطاء الرأس مع إظهار جزء من مقدمة الشعر أو خصلات من الشعر. هذا ليس من الحجاب وإنما من التبرج. وضع غطاء على الشعر مع لبس بلوزة وبنطلون أو فيست وبنطلون أيا كان المسمى، كل هذا ليس من الحجاب وإنما من التبرج، لأن فيه أمرين: الأول هو كشف هيئة الجسم وتفاصيل الجسم، الثاني هو التشبه بالرجال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال ولعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء. وضع غطاء على الشعر مع وضع ميك اب صارخ يجعل ملامح الوجه ملفتة وفيها فتنة، هذا من التبرج وليس من الحجاب. لقول الله تعالى: ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. وقال تعالى: ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن، إلى آخر الآية من ذكر المحارم. إذا كنت تلبسي ثوب طويل ولكنه ملتصق بالجسم ضيق يصف هيئة الجسم ومفاتنه، هذا أشد خطرا وأعظم من كشف الشعر نفسه. إذا كان ثوبك طويل وواسع ولكنه يشف عما تحته فهذا من التبرج، وهذا وصف الكاسيات العاريات اللاتي لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. الآن نتعرف على هذا الوصف الخطير الذي لو استشعرنا معناه بالقلب أو بالعقل لأقلعت المتبرجة عن التبرج في الحال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث صححه الألباني: وشر نسائكم المتبرجات المتخيلات وهن المنافقات، لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصم. الغراب الأعصم هو الذي يكون في منقاره لون أحمر وفي رجليه لون أحمر، وهذا النوع يندر في الغربان كناية عن ندرة عدد النساء اللاتي يدخلن الجنة بسبب التبرج. هذا التبرج أدخلك في وصف النفاق، أصبحت بهذا التبرج من المنافقات، والمنافق في الدرك الأسفل من النار. إذا كان دافعك للتبرج وأن تظهري بشكل جميل لترضي من ينظرون إليك، فأقول لك حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من أرضى الناس في سخط الله سخط الله عليه، وأسخط عليه من أرضاهم في سخطه، ومن أسخط الناس في رضا الله رضي الله عنه، رضى عليه من أسخطهم في رضاه. يعني لن يرضى عنك الناس أبدا مهما فعلت، وإن رضوا عنك في فترة من الزمن سيسخطون عليك فيما بقي من الزمن، حتى بعد موتك سيكونوا ساخطين عليك ولا يذكروك بالخير. أول ما لبست النقاب تعرضت إيذاء كبير، كان وقتها موضوع النقاب غير منتشر بكثرة كما هو في هذه الأيام، بفضل الله والحمد لله أن ثبتني الله سبحانه وتعالى على ما أنا عليه، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى وحده. ومرت الأيام ومرت السنين، وكثير من الذين عارضوني واتهموني وآذوني في لبس النقاب هم الآن يلبسوا النقاب، جعلوا بناتهم أيضا يلبسوا النقاب، وهذا من فضل الله تعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا جميعا وأن يثبتنا على الحق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب، قالوا ظلاما حالكا بين الثياب، قالوا التأخر والتخلف في النقاب.